السلام عليكم. سلام ورحمة الله، الاخوي تفضل. طبعا انا بالمشكلة انا اسود كلش، اسود طاخ، واريد شوية اكشف. علاجك شلون؟ يمي، علاجك يمي. نصي الكنتور، نصي مالتك التلفزيون، تجيب شكر تخلطه مع اللمندوزي، تجيب ملح تخلطه وياهن، نص كوب ماء بماء تحطه، تخلطه، تضيفهن، تشربه. طبعا بعد مرور اسبوع راح تلاحظ طقعت، بس انت استمر وراها، استمر. بعد مرور شهر راح تلاحظ جسمك كله طقع. انت ما عليك، هاي معناها يعني دا يصير، يعني الشغل دا يصير، دا ينفع وياه، وان شاء الله تدعي لي.